السلام عليكم. دابا نكملو التمارين ديال لي طابلو الالغوريثم. نبداو التمارين اللي قلنا ها هما جوج هادو. نبداو بالتمرين هذا اللي écrivez un algorithme permettant à l'utilisateur de saisir un nombre quelconque de valeurs qui devront être stockées dans un tableau. L'utilisateur doit donc commencer par entrer le nombre de valeurs qu'il compte saisir. Il effectuera ensuite cette saisie. Enfin, une fois la saisie terminée, le programme affichera le nombre de valeurs négatives et le nombre de valeurs positives. يعني حنا نبقاو ندخلو في لي فالور والبروغرام ديالنا يبقى يحسب شحال واش لا فالور اللي دخلنا بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك شنو غادي نحتاجو؟ ندخلو واحد الطابلو مثلا انا زدت 7 ديال لي فالور وكاملين سو سون دي زونتي، وكاينه واحد لا فاريابل اي اللي غدور لا بوكل ديال الطابلو، واحد لا فاريابل بي هادي كتحسب لينا لو نومبر دي فالور بوزيتيف، la variable n كتحسب لينا le nombre de valeurs négatives. ونبداو دابا on va نديرو واحد الميساج هنا écrire on va commencer la saisie. اول حاجه عطينا البي 0 و n 0، يعني حنا ما عارفين شحال عندنا ديال لي فالور بوزيتيف وما عارفين شحال عندنا ديال لي فالور نيجاتيف. داكشي علاش عطيناهم 0 0. علاش درناهم حنا قبل لا بوكل؟ علاش ما درناش وسط لا بوكل؟ المهم تنشوفو ونوريكم علاش. بوغ اي غتمشي من 0 حتى 7 موان 0 حتى 6. faire هنا دابا غنبداو لا سيزي دوني لو نومبر نيميرو اي بلس 1، يعني اللي كانت 0 غتكون هنا لو نومبر نيميرو 1. ليغ طاب دو اي، يعني غادي نقراو هاديك طاب دو 0. دابا غادي نشوفو الا كان طاب دو اي صغر من 0 هاد لا فالور ان يعني اللي كانت نيجاتيف ان غادي تساوي ان بلس 1، يعني 0 بلس 1. ها هي اول فالور ولات عندنا نيجاتيف. ها هي سينو يعني الا كان طابلو هذيك لو نومبر اللي دخلنا اكبر من 0 هاد بي اللي غادي تاوغمونطا تولي بي يعني راه بوزيتيف. هنا فان سي ديال هاد السي الاولى وهاد فان سي الثاني ديال السي هاد الفوقانيه، وهنا فان بوغ صافي. هنا اكريغ لو نومبر دي فالور نيجاتيف راه هو ان صافي راه باين هو هاد ان هذا نيجاتيف، و النومبر دي فالور بوزيتيف راه هو بي، هو بي اللي حسبنا. علاش حنا درنا ان و بي خارجين على لا بوكل؟ علاش ما نجيوش نديرهم هنا؟ بعد دابا اللي درناهم هنايا اشنو؟ حنا دخلنا في الاول اول بوكل اكس تساوي 0 بي عدا 0 ان 0. الا دخلنا حنا مثلا واحد لا فالور نيجاتيف ان غادي تساوي 1 وغادي تخرج لا بوكل وتعاود ترجع دوز اكس تساوي 1. دابا اي من غادي تساوي 1 غتدخل غتلقى ان عاوتاني كتساوي 0، غتمشي لينا ان كتساوي 1 اللي حسبنا في الاول عاوتاني ان ترجع ل 0، عاوتاني غتعطوني واحد النيميرو واخا تكون نيجاتيف عاوتاني ان كتساوي 1 من الدور البوكل الثالثه انا ترجع 0. يعني ديما ديك ان و بي غيبقاو ديما يساوي 0. دونك خاصنا انيسياليزيهم قبل لا بوكل ديالنا باش يكونوا غير في المره الاولى صافي في وسط البوكل تبدلو كيف ما بغا. صافي هذا هو الالغو الاول. يعني الثاني ديالاش لا سوم الثاني فين هو écrivez l'algorithme calculant la somme des valeurs d'un tableau. On suppose que le tableau راه عامر. يعني عندنا طابلو عامر حنا باغي ندير لا سوم ديال لي فالور ديالو. انا عزلت واحد الطابلو دو 5 او فاريابل طابلو دو 5 اونتيي او تيب ديال اونتيي فاريابل اي اللي كدور لا بوكل ديال الطابلو، و فاريابل اس هي لا سوم ديال لي زونتي ديال الطابلو. كما قلنا ها هو درنا الديبي هاد اس هادي خاصها تانيسياليزا قبل لا بوكل اللي غندخلو ليها باش متبقاش ديما 0 ترجع تدخل 0. يعني خاص نديروها هنايا قبل لا بوكل باش تكون غير في مره واحده. بوغ اي غتمشي من 0 1 موان 5 موان 0 يعني ا 4. اس اش غتساوي اس الاولى اللي هي 0 بلس طاب دو اي، يعني ديك لا فالور اللي داخل ديال الطابلو، يعني طاب دو 0 غادي تجمع مع اس الاولى اللي هي 0 و اس غادي تساوي هذه لا فالور الاولى. عاوتاني غتبقى اس هازه واخده هاد لا فالور الاولى اللي خرجت ليها هنا وغتولي داخله في هاد اس، يعني في لابوكل الثانيه غتاخد هذيك لا فالور الاولى ديال اس بلس لا فالور الثانيه ديال الطابلو طاب دو 1 صافي. وهنايا فان بوغ ديال هاد لابوكل هادي اكريغ لا سوم اي اس اخر اس اختها هنايا غيدخلها هنا وفان لالكو. راه ماشي شي حاجه صعيبه راه ساهل. نشوفو واش تمرين اخر.
جوج fois 2 مزيان. Écrivez un algorithme constituant un tableau à partir de deux tableaux de même longueur de nouveau tableau sera la somme des éléments. يعني غيكونوا عندنا جوج طابلوات ديجا عامرين، خاصنا نديرو واحد طابلو جديد اللي هو لا سوم ديال لي فالور ديال لي طابلو اللي عندنا. مثلا هنايا الطابلو جديد كاين 11 يعني اللي هي 4 بلس 7 ديال الطابلو الاول والطابلو الثاني. يعني شنو غادي نديرو فاريابل طاب دو 5 مثلا 5 ديال لي فالور نسميوه اش طاب نسميوه تي 1 وعندنا تي 2 دو 5 خاص يكونوا دو ميم طاية نفس لا طاي. يعني شوف هنا شحال كاين من الرقم راه هو نفس اللي هنا شحال كاين في لا طاي ديالها تي 2 دو 5 و تا ديال لا سوم نسميوه طاب دو تا هو غيكون عندو نفس لا طاي سون كاملين دي زونتيير ياك ديبي. اشنو غنديرو بور اي غتمشي مناش من 0 حتى 5 موان 0 حتى ل 4 4 فيغ. اشنو غادي دير ديما هاد الطابلو هذا اللي ديال الصوم اش غيساوي طاب دو اي مثلا طاب دو 0 اش غنعطيوه تي دو 1 او لا تي 1 دو اي بلس تي 2 دو اي. حنا راه عندنا تي 1 تي 2 راهم عامرين يعني غادي نبقاو غير نجمعو صافي. هنايا فهم يعني شنو طاب دو اي يعني مثلا طاب دو 0 في هاد الطابلو هنا ها هي طاب دو 0 كاين واحد اشنو غادي تساوي طاب دو 0 شنو غادي تساوي غتساوي لنا تي 1 دو اي يعني تي 1 دو 0 يعني هذا يعني 4 بلس تي 2 دو اي اللي هي هادي تي 1 دو اي تي 2 دو اي هي 7 صافي. غتجمعوهم غتلصق لينا في هاد البلاصه اللي هي 11. عاوتاني ملي غدور لا بوك اللي غتولي تي طاب دو اي يعني طاب دو 1 اللي هي هادي اش غتساوي هي تي 1 دو 1 اللي هي هادي بلس تي 2 دو 2 اللي هي هادي صافي حتى الاخر. فهم بوغ هنايا بغيتو ديرو الالغوريثم ديال لافيشاج راه كنا درناه كيفاش تافيشيو الطابلو صافي. فالكم ما طالبينش منا اصلا لافيشاج طالبين غير لاصق صافي. هادشي اللي كاين دونك صافي راك شافي فهادشي في لي طابلو. غادي تخدموا راسكم تمارين اخرين باش تزيد ولا خصاتو شي حاجه راه كونطاكتينا في الباج ولا في لي مايل اللي كان تابوناو في اليوتيوب. هاهي الباج فين الشان راه تلقاو فيديوهات اخرين هانتوما غير تدخلوا هنايا هادي هي الشان بلاي ليست هما لي راه ليكون راه مقادين هنايا هازلو على لاناليز نيميريك تيرموديناميك الجبر اللي بغيتو. و الباج فيسبوك راه كاينه حتى هي هي هادي حتى هي ديرو فيها جيم باش تلقاو ديما اون كونتاكت مع الباج. السلام عليكم.